بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم بدنا نغطي آخر جزء من الفايبريشن. أنواع الفايبريشن كنا في عنا فري فايبريشنز اللي هو simple harmonic، بعدين أخذنا الفري damped فايبريشن، وآخر شيء جزء اللي هي damped forced فايبريشن. في كان عنا forced undamped فايبريشن كمان ناقشناه، وآخر جزء هي damped forced فايبريشن. فخلينا نناقش هذا اليوم إن شاء الله في هذه المحاضرة ونشوف شو التطبيقات العملية عليها. زي ما في السابق دائما الموديل نبدا في الموديل اللي احنا بدنا نستخدمه في هذا الاطار مشان نعمل فري بودي دايجرام. الموديل عاده بتكون من كتله، وفي عندنا الزنبرك. هنا في عندنا زنبركين بس معلش يعني نعتبرهم زنبرك واحد. الافكتيف كي اي يعني كي اي الافكتيف stiffness matrix is equal K، وفي عندنا الدامبر constant C، وفي عندنا هنا مهم جدا انه في عندنا force. لاحظ ان الفورس is equal PM sin omega F of T، يعني cyclic vibratory force. لما نعمل الفري بودي دايجرام لهذا وناخذ القوى باتجاه الديسبليسمنت موجب والعكس ذلك سالب، نحصل على هذه المعادله. هذه المعادله هي اللي هي characteristics equation لهذا الموديل. طبعا السوليوشن لهذه المعادله زي ما في السابق هي عباره عن جزئين. الجزء الاول بنسميه complementary والثاني بنسميه particular. الكومبلمنتري بطبيعه الحال بتكون يعني مرادفه للحركه للجسم in free vibration، وهذه vanish very quickly. بتتركنا بس بنترك بعدين نبقى في الاكس بارتيكولار اللي هي بسموها steady state vibration. الستيدي ستيت فايبريشن هي الفايبريشن اللي الجسم بيبقى يهتز او يتحرك according to it. فهذه الستيدي ستيت فايبريشن بنقدر طبعا نحصل على general solution لها من الماثماتكس references. الاكس particular is equal xm اللي هي الامبليتيود او الماكسيمم displacement sin omega f of t minus phi. لاحظ هنا الاوميجا f of t مرادفة للاوميجا f of t للقوة minus phi. هذه الفاي بسموها الفيز انجل واللي هي الفيز شيفت. طبعا الاكس ام والفاي نقدر نحصل عليهم من الانيشال كونديشنز ونعوض، يعني نجد قديش اعتبر هذه اكس بدل اكس بارتيكولار، نشوف الاكس دوت والاكس دبل دوت وبنعوضهم في هون وبنحط الانيشال كونديشنز، فبيطلع عندي قديش قيم الاكس ام وقديش الفاي. احنا بدنا يعني نذهب الى الفاينل سوليوشن مباشره، نجد انه الاكس ام لهذا يساوي البي ام اللي هي مقدار القوه الابلايد فورس، الكي هنا stiffness minus ام اوميجا اف سكويرد all squared سي اوميجا اف سكويرد all squared. نقدر نعمل طبعا يعني ري ارينجمنت لهذا، بيطلع عندي الاكس ام على بي ام على كي، يعني لو قسمنا البسط والمقام على كي بيطلع عندي هذا الفورم. اللي عندي بي ام على كي، هذه بتساوي دلتا ام او دلتا اللي هي static displacement تحت تاثير البي ام اونلي، يعني لما كانش عن اهتزاز. هذه هي بسموها دلتا ام. المهم انه هذا يساوي 1 over 1 minus omega f over omega n all squared and the whole bracket all squared plus 2c over c multiplied by omega f over omega n all squared. الفاي نقدر نجدها من هذه المعادلة اللي هي ظهر أمامنا. لاحظ إنه السي سي هنا اللي هي critical damping constant يساوي 2 multiplied by square root of k times m، والسي على سي سي هذه القيمة الجديدة نسميها زيتا أو زد، نسميها damping factor. يعني ممكن نجد variety of this form of solution. يمكن نحط زيتا
بدل السي على سي سي، بس المعادلة بتبقى هي نفسها. يعني هذه المعادلة هي مرادفة لهذه المعادلة، هن الثنتين مرادفات لبعض. طيب شو علاقة هذه المعادلة في الكيرف هذا؟ الكيرف هذا لو حطينا الماجنيفيكيشن فاكتور، هذا بنسميه الماجنيفيكيشن فاكتور. لو حطينا الماجنيفيكيشن فاكتور on the vertical axis وحطينا الاوميجا اف over اوميجا ان on the horizontal axis، بنحصل على هذا الباترن للماجنيفيكيشن فاكتور، بنحصل على هذا الباترن. لاحظ لما تكون اوميجا اف على اوميجا ان سكويرد equals 0، بيكون عندنا 1 over square root of 1، بيطلع عندي 1، الماجنيفيكيشن فاكتور is equal 1. لاحظ بعدين لما تكون عندنا السي على سي سي، هنا ال variation curves أو ال variety of curves that you see بتعتمد على السي على سي سي. لما تكون السي على سي سي is equal 1 اللي هي الزيتا damping factor is equal 1، ما بيكون عندنا vibration. بتكون عندنا الامبليتيود الماجنيفيكيشن فاكتور vanishes very quickly، والجسم هنا ما يعني بتكون الماجنيفيكيشن فاكتور بتصل الى زيرو very quickly. وكل ما قلت نسبه السي على سي سي ودامبينج فاكتور، كل ما صار عندنا الماجنيفيكيشن فاكتور اكبر وكان عندنا اهتزاز اكبر. لاحظ هنا في عندنا رنين، او لما يكون سي على سي سي is equal 0 بيكون عندنا الماجنيفيكيشن فاكتور almost infinity. Meaning we have resonance. طبعا إذا بتعوض السي على سي سي هنا is equal 0، وبيكون عندنا برضو الأوميجا اف على أوميجا ان is equal 1، بصير هنا المقام هذا بصير 1 minus 1 is equal 0، وهنا سي على سي سي is equal 0، ف 1 over 0 بتعطيني infinity. فمهم إنه نربط هذا المعادلة، هذه المعادلة اللي هو الماجنيفيكيشن فاكتور مع الكيرف اللي بيعمل لي representation of the variation of magnification factor مع الأوميجا اف على أوميجا ان. الآن المادة النظرية انتهت والمعادلات انتهت، الآن بنيجي على تطبيق لهذه المعادلة. A simplified model of a washing machine is shown. يعني اعتبر إنه هذا washing machine، الكتلة هذه للواشنج ماشين، وفي عندنا زومبركون وزومبركون، في عندنا دامبا ودامبا. لاحظ القيم للكي وللكي اوفر 2، كي اوفر 2، سي اوفر 2، سي اوفر 2. هذول بس بحافظن على انه الماكينة بضلها يعني بتتحرك بس باتجاه الفيرتيكال. A bundle of wet clothes forms MB of 10 kilogram in the machine and causes rotating imbalance. لما يكون في عندنا هنا كتلة من الملابس المبلولة، ولما يكون في عندنا خاصة يكون عندنا spinning عصر للملابس التخلص من الليكويد، بتكون هذه بتتحرك بشكل سريع، فبيكون الكتلة موجودة على أقصى الراديوس، على أقصى مسافة من مركز الدوران. نعتبر هذه الام بيز equal 10 كيلوغرام، والراديوس يعني بعدها عن مركز الدوران حطيناه E أو R نعتبرها، والE is equal 25 سنتيمتر. الآن the mass of the machine is 20 kilogram، يعني كتلة الماشين كلياتها هذه 20 كيلوغرام including 10 كيلوغرام اللي هي للملابس. طبعا هذا الشيء مش واقعي، بس احنا بدنا ناخذ هذا الحالة انه في عندنا الماشين هذه وزنها 20 كيلوغرام مع 10 كيلوغرام، يعني الكتلة كلياتها 20 كيلوغرام. الآن knowing that the washer has an equivalent spring constant of 1000 newtons per meter and the damping ratio zeta, which is C على CC, is equal 0.05, and during the spin cycle the drum rotates 250 rpm. Determine the amplitude of the motion اللي هي XM. قديش الامبليتيود XM given this information. خلينا نطلع على بدنا السيستم natural frequency، بدنا بعدين steady state vibration. المعلومات اللي احنا حصلنا عليها من السؤال هي الماس 20 كيلوغرام، طبعا هذه الكتلة للماكينة كلياتها. الكي الافكتيف
stiffness للزمركات 1000. الاوميجا اف 2250 ار بي ام. الاي اللي هي الراديوس لكتله الملابس المبلوله اللي بتعمل سبيننج يساوي 25 سنتيمتر. كتله الملابس تساوي 10 كيلوغرام. الزيتا اللي هي الدامبنج فاكتور 0.05. بدنا نجد قديش الاكس ام. اول شيء طبعا زي ما بنعرف انه بنجد قديش الاوميجا اف. الاوميجا اف معطيه معنا ار بي ام، نحولها لراديان بير سكند، نضربها ب 2 باي ونقسمها على 60 سكند in 1 minute، بيطلع عندي قديش قيمه الاوميجا اف. الاوميجا ان اللي هي سكوير روت اوف كي على ام هي 7.0711. الان السي سي تساوي 2 مضروبه باي سكوير root of k times m، هذه 282.84. السي اللي هي الدامبينج كونستانت is equal زيتا مضروبة في سي سي، برضه هذه وجدناها. الآن بنقدر نجد قديش الاكس ام، بس قبل ما نجد الاكس ام ونعوض في المعادله مشان نجد قديش قيمه الاكس ام، بدنا قديش قيمه الفورس البي ام. البي ام كنا عنها السنترفيوجال فورس اللي هي ام مضروبه في اي ان. الاي ان اللي هي اوميجا سكواد ار، اوميجا سكواد اللي هي سرعه الدوران للماكينه اللي هي فورسينج فريكونسي مضروبه في الار اللي هي قيمتها اي. احنا اخذناها ما اخذناش ار، حطينا الرمز اي بدل الار، ما هي مشكله. فبنعوض قديش قيم الام بي، هذه قيمه الاي لما نحولها الى مترز لانه معطيه معي 25 سنتيمتر، وهذه قيمه الاوميجا اف اللي حسبناها في السابق. بيطلع عندي قديش الماكسيمم value of the forcing frequency اللي هي 1713.48 نيوتنز. الآن بنقدر نعوض مباشرة في الحل اللي هو XM is equal PM على المقام هذا. مع عملية تعويض بجد عندي قديش ال XM. ال XM is equal 0.13487 meters مضروب في 1000، بيطلع عندي قديش الماكسيمم displacement in the vertical direction. هذا حبينا نقوله. طبعا في سؤال هنا concept question على نفس السؤال السابق، بحكي لي انه the following parameters were found in the previous problem. Omega f is equal to 26.18, omega n is equal that 7.078, and zeta is equal 0.05. السؤال: what would happen to the amplitude XM if the forcing frequency omega f was cut in half؟ يعني بدل ما ناخذ omega f is equal 26.18 بدنا omega f is equal 13.09. شو بصير في قيمة XM؟ الآن عندنا options between A و B و C. the vibration amplitude يعني XM remains the same. طبعا apparently it won't، يعني it's obvious it won't be the same. The vibration amplitude would increase أو decrease. طبعا العملية هنا مش عملية تحذير إنما عملية حساب، يعني إحنا بدنا نروح نحسب في المعادلة. طبعا الجواب هو the vibration amplitude would decrease، هذه الكيس الأولى. وهي الكيس الثانية وبعوض في قيمة الأوميجا اف حتى نعرف قديش بتكون قيمة الإكسام. مرة ثانية انتبه لهذا الجراف، انتبه للفاريشنز للماجنيفيكيشن فاكتور مع الأوميجا اف. الماجنيفيكيشن فاكتور كمان بتغير مش بس مع الأوميجا اف على أوميجا ان، بتغير كمان مع قيمة السي على سي سي مع الزيتا. فيعني عندنا أكثر من متغير. الأوميجا على أوميجا بتتغير، وبرضه الزيتا بتتغير، في كل واحد في كل combinations في عندنا variation بتختلف عن الثاني. الآن تطبيقات على هذا الحل، تطبيقات في كثير. force vibration can be caused by a test machine, by rocks on trail, by rotating machinery, by earthquakes, suspension systems في السيارات يعني أو في الحركات، suspension system في ماكينات الغسيل، shock absorbers الموجودة في السيارات وفي الطائرات. The other energy dissipated devices can help to dampen the resulting vibration. يعني إحنا دائما بنحاول نجد
شو عملية الدامبينج، كيف نعمل دامبينج لهذه الفايبريشن عن طريق الكنترول اللي بندخله هي عن طريق الدامبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.